على روح اخونا وصديقنا وحبيب الجميع دائما في القلب كابتن سامح زيتون رحمه الله عليه. يتصدر الدوري حتى الان فريق البيشا بفارق الاهداف عن فريق فيشا اسره. هيشوف المنظر كباتن. انتهت بدقيقة الحداد الحمول ومشاة سلطان. الكل ينتظر، الكل يترقب في بدايتهم في بداية الدوري مخالي. ادي كورة ورا عملية الجلسات كده للسوبر للباك الشمال، انما مقطوعة كده امال منشأة سلطان. ادي كورة عالية طبعا الطول وتطلع الدفاع يطلع والهجمة مرتدة سلام عدفلو بكفروية اكرم البدلة بخبرة السنين يبني البيت اراها خبرة السنين اشرف البدلة على طول قبل زي يعني طلع بسرعة كده ضلمه منطقة الجزاء على طول. وباك شمال مصطفى عيسى، يمين اسامه وخط الوسط عن طريق مانشستر كله بنص ملعبه، مفيش الا لاعب واحد هناك بالشكل 18 بساعتها 18 في نص الملعب لعبد الغني عبد تاني عرضيه سلام يا سلام يا خطبها خطبه والله على طول يبحث شويه اشرف البنا انما دبت ايه وحلاوه ايه على طريق الكبار يبدو عبد تاني عرضيه سلام في نص الملعب لعبد الغني خطبها خطبه والله على طول يبحث شويه اشرف البنا انما دبت ايه وحلاوه ايه على طريق الكبار يبدو وعلى طول حطها بوش قدمه وتسكت الشباب اشرف البنا وتحرز الحمول الهدف الاول. حتى مرتبط تاني لماتشات سلطان من ناحيه اليمين اسامه لاحمد يلعب كوره عرضيه توصل لسهله بين حارس المرمى. ادي عبده تاني معدي عرضيه فتحه ده مشرب الفتحه الثانيه يتالق او عبده قدمها هو عبده محمد شريف هي ضغط الطالع والكهرباء قدام على طول وحطها تاني للهدف الثاني. انما الولد لعبها ايه؟ لعبها كده في القائم وعلى طول حاتم يحرز الهدف الثاني لفريق الحمول. تصبح النتيجه 2-0. لسه فريق منشيش طبعا هو عبده محمد شريف هي طبعا هو عبده محمد شريف هي ادي علاء اللي خد الضغط شمال ومعدي الراجل يا سلام عدت الولد ده يا ابن اللعيبه يا مجرم يا ادي هو ما فيش غيره. قلت لكم عدت من اول اللقاء ولد مهاري عدى كده ب 18 وراغب مدافع وحارس المرمى ويحرز الهدف الثاني شمال ومعدي الراجل يا سلام عدت الولد ده يا ابن اللعيبه يا مجرم يا ادي شمال ومعدي الراجل يا سلام عدت الولد ده يا ابن اللعيبه يا مجرم يا ادي مميز في نص الملعب شهور يا سلام على المرمى احمد كمال حط يا راجل حط الولد ده انما اتقفلت عليك الهجمه المرتده ده يلا يا راجل انما تدوسي بعد بقى ويشوف بالنادي لوحده بنفس الجيات ونادي طبعا كابتننا محمد فوزي وشوفنا حماده النادي وادي كوره في البعيد. لا انت بتعلق النهارده كابتن اشرف البنا النهارده مشاه سلطان لعبها اشرف البنا في نص الملعب لما ضاغطين فريق الحمول بتحبها
تفضل الصعب مبكرة، يجي انما مقطوعة مرة تانية. الهجمة المرتدة للحبول، هو ده قد على عكس خلاص طلعها بره. انت تاني لا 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 الجهد مميز مفيش كلام. دلوقتي عادل وقادر وممكن، وزي ما انت عايز تقول قول، يبقى ملوش حل ملوش حل ملوش حل. يحرق الرباعية والهدف الرابع، انما لفت الكورة وخد المدافع على عكسه خلاص طلعها بره اللعبة تماما. وفرد كابتن هو ده قد على عكسه خلاص طلعها بره. انت تاني لا اشرف البنا، لا حول له ولا قوه. هيعمل ايه الراجل؟ ادي كره بطوليه بماتشات سلطان بالضبط. فتحه بشمال وانتهاء. هي بنت ليه لما بتعاند لما فقط بيلعب براحته خلاص. قلت لكم هم مرتاحين. ومعاها صافوره بتاع حماده النادي من الاحداث الشوط الاول بتقدم فريق وحمول برباعيه مقابل نشير. حتى اتمنى لجميع الفرق المشاركه التوفيق. ادي كوره تاني للحمول ورا كابتن اسامه زيتون. ادي كوره بالضبط عاليه، الدربكه تاني وفي العارضه والهجمه المرتده. اوعى ولا بتشاف، اوعى على القطر يا عم الحاج، اوعى على الراجل ده، اوعى اديله عدى الراجل. هو مرتد، هي الكوره 3-1 راحت للبرنس، راحت للمعلم على طول. حط يا راجل مشكور عالي عالي، برفع لك القبعه وارتدي قفاز على كده. وادي القذيفه قذيفه ابو جوي على طريق زيزو، انما ترتبط انما على طول تاني عايز يرجع ورا الراجل، لف ودار. هتعمل ايه؟ مع وش رجله اللي ما بيرحمش، اللي ما بيهزرش، اللي على طول هي مصفره يحرز الاهداف. بس وش رجله الراجل عمل ايه؟ ايه الاسيست الرائع ده؟ طلع الراجل بدماغه ورتبها لف ودار. هتعمل ايه؟ مع وش رجله اللي ما بيرحمش، لف ودار. هتعمل ايه؟ مع وش رجله يعني تتحرك. الفكر موجود، التحرك موجود، الكفايه موجود، العظمه موجوده، القلب الميت موجود ولا نهايه. وادي كوره اخيره هو محاولة بالتابع عيسى، هو من على 18 بقدم اليمنى يحرز جول ولا نهايه. وادي كوره اخيره ولا نهايه. وادي كوره نرجع تاني للقاءنا الممتع مرة تانية. هي مداعبة لكل زملكاوية، عمري ما اخش اسبان ابدا ابدا. وادي كورة عرضية مرة تانية. صناديق ماتشات سلطان يوم الجمعة 25. ادي مصطفى عيسى صاحب الهدف بواحدة بشماله اداله تحت. الحمول العب تعليمات رئيس مجلس الاداره واللجنه المنظمه، لان جاي له تعليمات من الوزاره ممنوع اي حد يخش. ادي كوره هدف سادس. النتيجه بتفكرني بصدمه لكل زملكاويه. ممنوع اي حد يخش. ادي كوره هدف سادس. النتيجه بتفكرني بصدمه لكل زملكاويه. 6-1 استر يا ستار. 6-1. انما برضه اشرف البنا بيتكلم والله عاملين اللي عليكم بتلعبوا كوره، انما اللياقه فرق بشوف المداعبه في نص الملعب مع مصطفى عيسى ولاعب الحمود. وادي مصطفى يا ابن حولانك بالطبيعي يا ابن اللعيبه يا ابن اللعيبه. مصطفى يا مصطفى بحبك يا مصطفى. يا مصطفى عيسى ولاعب الحمود. وادي مصطفى انما عدت تاني فوق يا راجل تخبط مره ثانيه لحارس المرمى رافض. تقول الراجل ده يا عم انما عدى الراجل. تعالوا في الهداف اشرف البنا يعمل ايه؟ يقول لي انا ما اعرفش. وعمت على واحد على طول مفيش تسلل. راح الراجل هتعمل ايه يا بنا؟ هتعمل ايه يا بنا؟ هتعمل محمود جديد يا بنا؟ ده ما بيرحمش. اضرب الثاني كده. انما هنشوف ادي مصطفى عيسى. يا سلام يا سلام يا سلام ادي مصطفى
مصطفى عيسى. يا سلام يا سلام يا سلام هي بتحبك يالا، هي بتحبك يا درش. لفت وحكاوت ايه، خبطت في القائد وعلى طول هي بتعاطف معاك. هي بتحب اللي بتحبه. وهي تنتهي انت بصفورة الحكم من 6-1 ل6 تاني مصطفى السوبر هاتريك. 6-4 كله يوصل للسلطان. هي دي نتيجة الاستلطان. 6 تاني مصطفى السوبر هاتريك. 6-4 هو ده. والله كرة القدم لا تعترف الا بنتائج والمجهود والعرق. انت اديت ظهرك يا حبيبي، انت يا حمولي اديت ظهرك، انت طنشتها، انت بدأت تستكبر عليها، هتقلب عليك وقلبت عليك، انما لسه في الاحداث بقية. 6-4 ادي لمسة يد. ده قرارات حمادة عنابي ان قلبت المباراة بطريقة غريبة. بقول لكم ان قلبت المباراة بطريقة غريبة نتيجة الاستهتار والاستكبار على الكورة. من 6-1 ل6-4 وضربة حرة مباشرة. الراجل حاسب لك ضربة حرة مباشرة بعد 18 بتعترف بيه. انا مش عارف يعني الراجل حاسب القطع القانوني وضربة حرة مباشرة. مصطفى عيسى لو بعد 6-5 ماتش مار. لو بعد 6-5 يا محمود الماتش هيصعب جدا. سعيد ومصطفى بجماله. مصطفى بجماله. كابتن محمد مالك اخبار كواليسك ايه؟ اخبار كمارتك ايه؟ كرة القدم انما الحمول تستاهل، ايد الجولة تستاهل. طلعوا او بدأوا يلعبوا السلطان. ايد الجولة تستاهل. طلعوا او بدأوا يلعبوا السلطان. كسر على اليد، كسر على طول. هنا ضربة رياض بشوارع كابتن حماده النادي بيكون كده ضباح بيحرز فريق حمول الهدف السابع. حبة الستار في الملعب، راجع على واحد، راجع على اهوت اواد. هتعمل ايه اشرف البنا تاني؟ ضربة جزاء. انما يعمل ايه اشرف البنا؟ صد في الكورة وهي راجعة تستمر في ايد مدافع. رشاش سلطان وحسين حماده النادي ضربة جزاء. ضربة كده حتى لو جت في ايد. ترسيخ المبادئ والمحبة على طول. انت صاحب قرار وهو ده القرار اللي